السلام عليكم شباب، وهلا والله بالحلقة التاسعة وتختيم الفصل التاسع على التوالي بلعبتنا Resident Evil 4 Remake. وراح يكون دائما بالتختيم عم يساعدني اخي احمد المعروف بالنكاش. فخلونا نبلش، وكمان بقول خلي انت فوت بقى خلص. انت بقول لكل شخص اشترك بالقناة، شاف عم يشوف الفيديوهات، عمل لايكات، شكرا من القلب، وفعلا بحبكم كثير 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 من القلب، مشكورين فعلا من القلب على تفاعلكم الحلو معي. فيلا هلا مغامرة جديدة اليوم، فصل جديد، الفصل التاسع. بتمنى ما اجيب العيد، مع انه انا هيك يعني جواتي حاسس انه لازم اجيب العيد، يعني من جوا لازم اجيب العيد. قول قول، يعني عن جد عم تحسسونا انه خلص عم نعمله، عم نتعب بالتصوير، عم gameplay، عن جد انه ما عم بيروح سدى. عن جد شكرا شكرا عن جد. شكله الفصل التاسع مبين، انا دغري مبين من بدايته حمى، هن هن حيعرفونا وين. فانا والله نوايا ما نظيفة والله. المشروب العربي الاصيل الشاي. هاشتاج لا تشربوا شاي. لا بالعكس. لا نعم، هون نحن بالغرفة هينيجن. هينيجن، نعم، العشبة الصفراء. لويس. لويس، بس تشوف لويس. هات نشوف، بس خلينا نركز. I'll show you charming, pal. Come on. I'm in the ballroom past the courtyard. Don't be late to the dance. يا سلام، بس تشوف لويس، بس تشوف لويس، يعني المشاكل جاية. خلينا نشوف الخريطة، في شيء بها؟ ما يبدو انه في شيء، ولكن شو ما يبدو، شو ما يبدو، انت بس قل لي شو ما يبدو. شو هذا الرشاش؟ لا كان يا اخي، هلا اعطيني يا صفر، لا تنساه. لا عيب عليك، عيب عليك جديا، عيب عليك. اخر مرة استعمل الرشاش هو انت على فكرة، ضد النمل، ضد ضد المي، ضد المي. والله ما بتذكر وين انت استعملته، المهم انت اتوقع انه من هون. تتوقع؟ ارجع مشان تتوقع. انا قلت اتوقع. ايوه اتوقع، اتوقع اذا من هون. والله هالمكان كله من قلبي من هون مطمن له كله. انا قنبلة ثقيلة، العربي الثقيل، حط حط القناص شوي هلا، او حط ال shotgun، قنبلة ثقيلة shotgun. اصلا ما رح ولا fair use باتجاه. بعرف بعرف. بدنا هلا عشبة. روق علينا، روق علينا، فرجينا شو فينا نصنع. نضرب shotgun، نضرب shotgun، بدي shotgun لانه على الاكيد بدي shotgun. كرتك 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 بس وحياة عينك، ها ماني مستعمل. يا لطيف، شو يا يا يعني شو حاسس حالي فاتت على روق. شو لا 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 هون فراطة. يا سلام يا سلام على ال pro، يا سلام. هل بدهم flash grenade؟ عيب عيب عن جد. مش انا اللي بستعمل ال flash grenade لهول. دائما انا شو بقول لكم؟ الغراب ما معك تعمل شيء. الغراب مين بيكون الغراب؟ صديقي، وانا صديق الغراب. صحيح، صديق الغراب، صحيح. طيب معلمي، ما بعمل لك، ما بعمل لك برمي، بعمل لك شغله، بس انا حسيت انه لازم اطلع. طيب يلا خلص، حسيت، تفضل كمل احساسك. شو عم يصير؟ نزل علم وعلم تاني. اسكتي اسكتي كرمال الله. والله العظيم بس اشلي تحكي قلبي بيدق، قلبي بيرجف. والله ماني مطمن لهالمكان والله. يا اخي انا اعطيك بمسكه، واثق فيك، واثق فيني، واثق فيني كمان. حي حي. ايوه ايوه ايوه. انا حيايا ما بعرف صيده، يعني هي صوتها هيك بيعمل هيك يعني بلبك يا زلمة. ايه والله صعب الحكي. ايوه. لا انا لازم امشي على الخريطة. لك في كنز هون اخو اخته. بتطلع من محل ما انت بتروح على شمال، بترجع بتروح على بنزل طلع. لا بطلع من محل ما انا. لا لا احذر كيف. العكس العكس، انت واقف يمينك فعلا. ايه انا يعني وراك من هون من هون. شو لك شو خريطة؟ شو هذا؟ هذا كل الحوض. هذا هلا بتحكي يا سلام. خليك امشي على الخريطة اخي انا تاخذ هلا. هلا يمينك هيك يميني. روح ادعسله دغري ان شاء الله ما يطلع لي. لا لا وساق باخوك. وساق باخي يعني كلنا هوا شوي على شمالي. ايه شمال فتحة. ايوه خذ الصندوق معك في قفص ليكني. يا سلام طول بالك شو حاعمل فيهم. وانت معهم. الله يلعن. مين اللي خطف فيه؟ لا عم ياكله. لا ما كان بدي. هذا الكلب المزعور. أميني هذا المزعور؟ ما بعرف إذا هو مزعور بس بيشرب على أسود. ما بيأثر ما بيأثر، صحتين كله، الله لا يرده. اوه مثل المعزق لك يا أخي فلتو. روق. لا لا ما صار شيء. هو أول كف صعب بس وحده flash grenade. ما طول بالك شوي. لا يلا مع وشك دغري مع وشي وبعدين بدك والله شغله. روح قرب قرب قرب. والله شغله كبيرة يا كبير. ها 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 معقول خلص. والله اللاجئين عم يحبوني بدي افتش. كسر لك درع. وقف شوي. اما والله كلنا قتال. ما عم تعمل flash grenade. بس حاسس قلبي بكير. خلص قلبك حلصك بكير بكير. انا عم بعطيك hint ساعدك. ما حا ايه خلص انا بدك اياه. قلبي قلي بكير. ايه وانا وهذا الوش بس ولا نزل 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 عند التين. قلبي ما بيطمن. شو نزل على هذا بس هيك عم يقرمش. نزل لسه في. انا عواقهم بسمعهم من بعد 1000. روح يا اخي روح يا اخي روح يا اخي فوت. ايه ايه وصلنا. يا سلام رقم رقعة شطرنج. هاي رقعة؟ إيه. ماشي ان شاء الله. انا والله شكلي بدي اعمل. ليه؟ وعوشك دغري في فتحة. شايف شايف بس عم اتاكد انه في شيء. هل هناك؟ قلبي منه مطمن لأنا. بقول لك روح. والله قلبي مش مطمن يا شباب. العالم الثاني بين المراحل صعبة والله. شو بيك؟ لك هاد نزلت اجت لعنده. والله فكرت وراها كلب. وين صرنا؟ والله عمي روح. محل ما ترك على البطاطا بس قرب. قال لي فات بالحشيش. اي والله فات بالحشيش. قنبلة كمان ثقيل لا تصرفهم. روح. عم تحس معي من هون؟ هلا انا بحس كثير شغلات بس ما بعرف. بس كأني رجعت؟ ايه لا رجع رجع يا وراك. ايه فوت. لا هون حيط. رجع وراك. قرب. فوت كمان فوت كمان فوت. لا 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 العكس العكس العكس. ايه يلا فوت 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 فوت. ايه والله عم حط لي حطيله شو التنكيش. يلا هلا على يمينك شمالك عفوا. ايش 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 جيبوا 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 خلاص خلاص. بس في صوت عجبني حمله عن جد؟ ايه جيت بوقتك. ايوه هلا كملت صح. الله الله لحظة قنبلة ثقيلة. هو هيك هو عمل في صغيرة وفي ثقيلة. بدك اياه، بدك اياه، انت شو شايف؟ هذا مات، والله مات. عم تشب علي؟ مات. اخ مات. عفوا كنت متعرف. يلا. اصلا مش صدقت انا، هذا عم يمثل انه مات. انت هون الكلاب ما اعطونا flash، ده flash grenade. Wow. طيب من وين هون؟ لا بس نحن قراب. لك لا يا اخي وراك. ايه ايه من هون. ايه شكله لسه في كلام. والله شكله في لك جاي علي. ما بتعطونا صورة اجي في صوت كلب. ايكو. ايه يلا روح. بس كسرين الدرع ها. ايه كسرين لك درع وسكين اخي. انتبه. فتحت لي الباب. الله يقصف عمرك. لا اقطع شو رح عطنا؟ لك عم اتاكد. شو بك عشتها؟ نزل العالم الثالث. خلصنا من البيت؟ تعال. Now we can finally get out of this maze. اخيرا. لا ونحن هالقد بعد عن اشلي. يلا زين. ايه وما معنا سكين، تذكر سكين ما معنا، بدك تقتل بالمهارة. فلتوا. بس لا اوصل عليا بس. ايه فلتوا. وين هي؟ فوت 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 فوت. ليك. Hold on, I'll take care of him. دحو. مين قال لك محقق داعس؟ Sorry, must have slipped. أول من وين؟ من هون؟ خذ العشبة الكاملة، خذ الصحة الكاملة. بيتك كيف طولني. ايه اخي ايه. ما معي سكين. العب اخي ما بيأثر، العب. You're in the way. من محل ما اجيت، يلا. من هون؟ ايه. لا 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 كمل طريق. بلن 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 بلن. يلا اطلع اطلع. والله ما حرد على حدا. اطلع. بس تكون هي معي. لك بتلحقها. لا يلا طبي. ما يلا طبي، ما يلا شيء. إيه طيب فصل ال right analog. خلص وصلت معي، مش حالي. خلص 90. وعدتك اني ما استعمل ال shotgun. الله يعزك. ليك شفت؟ يلا على طريقنا. وفعلا وفاتوا بعدي. قلت لك لا استعملت الرشاش ولا استعملت ال shotgun. Must be this way. لانه هذا كان ليح مملوء. ما تعب، ما تعبت ما تعبت فعلا. سكين خايف. لازم فوت عند مازا تريد. فوت فوت. اوه عنده اغراض وعنده 100 قصة وعنده تدريب. ليك؟ ايه وين؟ لا الميدالية، ايش التدمير بالميدالية؟ ايه خلص جيبي وحدة من اصل 6. عنده تدريب. شفتها؟ بس هاي ضروري ولازم نعمله لحتى نقدر نجيب شغلات لها علاقة بال هون، مشان كله يكون مثل بعضه. فوتنا نشوف الفصل التاسع مع الفصل التاسع. عندك سكين وعندك هلا انا اول شيء بدك تطلع تجيب تدريب. يلا اطلع جيب تدريب. انا محسوب على الكاميرا يا الله. ما تتفهم. يمينا A B B وهون A. هون ما في شيء. ما في شيء؟ هذا تدريب جديد بالرشاش. يلا خلص اللي انت بتعمله انا مش هعمل. لا خليني له. بعدين انت ابوه او امه. كرستين بس، كرستين قضي عون اختي. Reload. حلو بس يا عم عمي عميها. تر الله يعزك. ما بقى لي قلب. يو والله بتنعاد. لا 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 حرام له. اي اي لا لا خلاص منيحة. اي منيحة منيحة، ما عم بقول لا. ريو. على ريو. يقطع عمرك. لا صديق، يلا. يا سلام، فيش 12 ضرب. لا ايوه، علي عيالك. ريو هداك. اوه يلا على عينك. ايه علي ايه. ياه لعيب. حشرة. يلا روح هلا. رشاش رشاش قناص. رشاش وشو حط الاتجاه. والريو والريو. ليه سريع هذا؟ شو تلحق تلحق. اجي صعبة. انا بروح معك. Yes يلا. ايه دحو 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 دحو. لا لا لا، صرنا رشاش. ايه بعتقد مين؟ يا رائع. لف. يلا هي هي. شو طلع لنا؟ هو انا جايبه مشان بعرف بعرف. ذهبية؟ لا ما في. ما معقول مفلع. ايه شو هذا؟ 15 زي تصنيع ذخيرة المسدس. ما ما مهم. مو مهم اساسا ذخيرة المسدس، معنا خير الله. بيطلع لك كثير 20 وظائف بندقية الصيد هذه مهمة. معدل مكافأة تصنيع. لما بتعمل craft ايه عرفت بيطلع لك احتمالية يطلع لك 20% زيادة. هي حلوة. هي حلوة. هون لازم تجيبون، يعني ما انه تقفون وتمشي الا اذا عم تلعبوا على score انه رايحين تعملوها A S S plus. هذا حيكون مع part. ايه موضوع ثاني انه ما تلعبوه بس هيك full game. ايه لازم تجيبون. والخنفساء بنذكركم الخنفساء مهمة جدا لتطوير الصحة بتساعد. وهلا كمان نحن بنعطيكم hint ات وين فيكم تعملوا اختصارات، يعني بنقول لكم فيكم تعملوا هيك وفيكم تلعبوا بطريقة ثانية. يعني كل هذا رح نحكي فيه. Welcome. I've got something new for you. انا شو رايك هذا تشوف شو معنى نعمل له العقد؟ ايه ايه العقد ايه عرفت ونزوزه لانه ما معنا الا البلور. فلات فلات هذا بس هذا بعته بعد بس. ايه فهمت والله فهمت. انه قصدي انا مشان بحب السرعة. الله محيي الثابت احمر حط له ازرق يا اخي. كمان وحده خضراء ما معي غيرها. يلا 39000 حلوين مالهم. 86,000. يا محمد شوف شو معناه. مصادر بدها مواد. لا لحظة، شو قصة زين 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 فوق. خلص معنا كثير تصليح. اهم شيء. ايه وهذا اثنين قتل كثير. لا اخ فلات الفرد روح على النص. كله زاد. لا والله لا لا، شو القناص جاي ما بعرف شو انت، شو رايك؟ فرد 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 مهم. فرد اتكل على الله. لا اله الا الله. مكسي لك مكس، انا ما عدت مكيس. الله محيي السيرة. صارت عدد ما في داعي. الريو معدل اطلاق النار. لا القناص شو فينا نعمل بالقناص؟ بدها الساعات ما فيك تعمل فيه. سرعة إعادة التلقيم بلا بدك اياها بطيئة شوي. ما هي بطيئة. يلا اتفقنا. ما هو هذا على طول بيجي انا حسابي فتحته. ايه فعلا هذا الحلاق، هذا هو الحلاق. بدك تحطه بالشنطة تفعل هدول فاص فاص تخصيص الحقيبة. هون بتفعلوا الميداليات اللي بتطلع لكم. لا ما نحط شيء الحمد لله. هذا على الشمال اصلا ما معنا غيره، وهذا بالمنتصف، وهذا يسار يمين. يمين ما في غيرهم. ماشي لبين ما طلع عنا غيرهم بنشوف شو فينا نعمل احسن. ماشي هلا فصل الخريطة لنشوف وين السبنلات كذا ما اها في عندك وحدة فوقك، في كنز وطلع قد في. والله المنطقة مليانة يا اخي. يعني هون في كنز كأن هيك. لا لا خلص عرفت القنز بيجي بغرفته. ايه قرب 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 قرب. شفت شفت وين السبنل. قرب قرب. شفتها. Look, there's a statue up there. المفروض تكون هون. قرب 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 ليك. قرب قرب اخي. طب نزل نزل عينيك. ايه ليك. شفتها. انا شفتها من ورا من عند الحيط. مع انا ليه اسمي نكاش؟ اطلع. هذا التمثال بدنا نجيب له مفاتيح مبين. جيب جيب شو هذا؟ يجب الفئران. الفئران. مان شو بك؟ ماشي بدك تعرف وين بنرجع؟ لا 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 نحن حنخلي ليك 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 وين حاطين لا سيفك ما يا رب يطلع لنا ضوء فرد يا رب. اضرب رشاش لك معك رشاش. بعرف بعرف بس انا فكرت انه قصة فيه ما يمكن مفول اصلا. انا وعدتك ما استعملته نسيت. هجمة حمراء قلبي لا تطمن. ليك مع الصفراء والهدول يا سلام. لا دق حلو. يلا اي والله دق حلو. شو رايك ننزل نسيف؟ انا كنت نازل سيف بدون ما تقلي، لانه انا شايف انه الامور حلو ممكن ينعاد. ايه للامانة يا اخي شكلنا قصر بدنا ناكل في اكل. مبين. انا اقول لك ما استشعر به يعني الواحد بتلاقونا عم نمزح ونضحك ونعمل جو مشان ما يكون الفيديو ممل ممل. يعني الواحد ليك انا عم فكر فوت من هون. اتكل على الله. طلعت من التمام. يا سلام والله العظيم قلبي منه مطمن. محمد. نعم. علي لطبطة لانه قوي لطبي بالهدف. ايوه هيك. انا مني قوي على فكرة. بنكون يا اخي قولي لك مطرح من المطارح. وجسر ليكو راس الغزال ليكو. بعرف شايفه. ايه شو عم تعمل استدي لشو؟ عم فكر. روح. نعم بلا مزح. لك مين ليون؟ قرب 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 قرب. بس في لا في اعرف في لا طبق. كيف شفته؟ يا ماما يا ماما. على فكرة ما انا هو. يا محمد العربي. كلش كلش هيك الشرطة. معك معك فلاش. ما معي غيره. لك معك تصنع غيره. كب دغري كب يا محمد دحو. لك روح يا احمد. بالاذن. لك تعال يا قريبي. مش سامعك، مش سامعك والله. شو صار معنا يا اخوتي؟ شو؟ طلع شي صحية؟ لا لا ابدا ابدا. اطلع اقتلوا بقى، اطلع اقتلوا، ما حيخلصوا. لا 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 حيخلصوا. يا محمد العربي وخنا. لا لا لا، قصدت انت مشان تريحوا. ايه برافو عليك. معي وحدة طلعت لي هون. جيب ابو درع من ديناه، جيبه. لا جلوريا طلع ليه؟ روح روح ما تلتفت فيهم. تعال جلوريا. اوه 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 لا لا. خد صحة، خد صحة الكبيرة. هناك مين بس بقى. ايه؟ هلا flash grenade يا اخي. صنع صنع flash grenade، ريحنا من هالمرحلة. عم شو كلنا قتال. جيبوه ضعوا finish. محمد تعال وصلت على الفأس ووصلت. ليك ليك من وين، ليك ليك من وين عم يرقاني. جيبوه. بس بس مات. بركي ما مات، بركي بتصير ولا ما بتصير؟ بلا بتصير. بتوتر يعني. انا عم فكر اخذ عنك هون. بدك تنكش يعني؟ لا يحط، لا لا هلا العاب، لا هلا مش حركة يا اخي، خلص العاب بتقطم يعني. لا بتقطم. لا بدك لا لا فهمني غلط، فهمني غلط، قصدي انا انه خلص. لا لا وين؟ طبعا طبعا. لا لا لسه محل ما جيت، لك لسه من محل ما جيت في خير الله. فت لي تحت الدرج. طول بالك لسه بس ما في شيء هون اخي. لا روق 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 روق، كنت شايف اغراض. ولو ولو ايوه. هذا الدرج هيك انفتح. اخ اصفر. شو بك هيك بتركب بتطلع لك المكافأة اعلى. بارود مهمة طبعا. تعا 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 ليك الصندوق. لك دخلت عقلي. انا عم بلعب، نحن عم نلعب Resident Evil بدك بده ياخذ على وين رايح؟ لك عم تطلع. تعا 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 وراك على الطاولة هيك. شفتها شفتها شفتها. موارد صوت صغيرة. موارد صغيرة حلوين. قرب يلا اطلع من هون يلا. تع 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 قرب. ايوه طبعا بدي ارجع اخذ الراس، ما كل هالعملية هيدي والعذاب. شو هالقتل هيدا يا زلمة بس؟ ان شاء الله ما يطلع لي اسا حدا بالرجعة، لكن بروح شوت افرطش. عضرب هي كل لعيبة كلنا gamer هيك عضرب من بخاف ما خرطش. شو رايك تعمل؟ شو رايك بضرب shotgun؟ لا شو رايك بضرب shotgun؟ لنشوف. ايه shotgun ما فيك توقفه يا اخي، بشيل عنك نص ماتش. ليه حطيت ال shotgun؟ ما بعرف، قلبي حاسسني ماني مطمن. والله انت. تعال نرجع. شفت؟ wow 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 wow. ليك ال shotgun. لما قلت لك قلبي مو مطمن. كلهم اخي خلص انت كمل طريقك، ما حدا، انت بيعتذروا انهم وقفوك. هي بدها save هيدي. طبعا. ركب الراس و save دغري. اخي هي auto save، شو بك؟ لو auto save. لا. بتسيف على خلص عم حاول ترجع، يلا بتسيف على المكنه. لك كمل الطريق يا اخي، كمل. لك روق علي. طيب. روق علي، فهم علي، طلع ضغطي. هلا انت حتاخذ طلع ضغطي. لا كمل كمل، لا والله ما بياخذ عنه. كمل. Why not treat yourself? هيكو هيكو شكله. لا والله ما طلعت محل ما كنا، ما طلعت. كان في spinel. اخذتها جبتها، ما طلع، ما انا عارف انه اخذها. والله اخذتها. يلا اطلع كمل الطريق. من هون فتت؟ مبين اثر الكسر وما الكسر، بدك تبين الثاني. Hey, Leon, there's some armor. الدروع. الله يلعنك. هدي هدي يا معلم. Too bad. اتفقنا تحت الكاميرا انه ما نغلط فهمتوا علينا انتم؟ ما نجيب الاعياد. ايه فتح صغير. فتح صغير يعني القصة كبيرة. وعشبة ما شاء الله اعشاب. بس بدنا حمر وصفر. مزبوط، هذول ما بيعملوا شيء. قلبي منو مطمن ولا 1%. يا والله شكلك بتعرف انه هون شكله حضران له شي فيديو. والله تحت الهوا ليدبرني. هيك بتضحك. Stay up there. Okay, be careful. حبيبي. ومين؟ Flash grenade على السريع. صح معي اثنين بس الاحتياط. معك اثنين ومعك تسعة ضروب النص اخي، معك خير الله. عم تعمل عملية craft flash grenade؟ طبعا. عن جد؟ عن جدان. يلا. هات تيتا. يلا. شو حيصير هون؟ فاصل فأسي. طبعا ما فيك تفصل فأسي. شو هذا لك؟ مسكرة، بدك تجيب التاج الراس. شو حطيت؟ والله قلبي مطمن. النص. الزق الزق بلا مزح، عمياج منا شايفين. يلا. ايوه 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 قرب. ايوه ايه الله صعبة. ايه اقل من مهلك. ها العيد جاي. حلوة. والله ما بيأثر ما بيأثر. ده عن flash grenade خلاص منهم. ايه اضرب يا قويدي، اضرب يا حبيبي. Spinel. لا ده هذا ريدد وهذا ريدد. هذا له طريقة بعد الضرب. ايه لف يلا. وين ال flash grenade؟ وين ما كان؟ الله شفتو نزل عشبة حمراء. ثلاثة. لا لا والله العظيم نسيت اعمل لك ثلاثة. Get away from Leon، استدرجهم لعند هذا الكلب. طرقوا المصر. ايه برافو عليك، طرقوا طرقوا. حاطرق فلاش. يلا معك؟ معي. يلا كب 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 كب. ركز يا اخي يا محمد. تعال اشرح ايدك. 4 ضروب. ضرب. هون ready. طول بالك علي. ايه انا طول بالك علي. هاد امتلت اعصابي. ليكو اقسم بالله يعني انا توقعت اني اخسر. ما بتقبل. استعملت صحة، استعملت صحة. خذ العشبة بس مشان اذا انه مشان تتحمل لقدام قتل اذا صار ما صار. لا ما معي سكين، معي كل الدنيا. معك درع ومعك سكين، امورك بخير، بس معك ضروب النص. يمكن ما معك flash grenade كمان. شو يمكن ما معي؟ شبك ما خسرت. كنز والله كيف بيتحركوا هون. ما بعرف يا اخي. لا ولا هي انه كمان هي لا جربان شيلوا. 1 من 3. اضرب شو الرشاش معك، بدك يمكن تخط. لا الرشاش مليان. في سيف. اخ قبل السيف شو؟ ايوه ايه المفتاح. اي بس بدك تظبطها تظبيط. طيب بس لا لا اثنين لتحت. ايوه هاي هي. حلو. هاي الشغلات ما لعبوا ما لعبوا. قبل hello stranger. معنا الحمر بس، يعني معك تحط له بس احمر. حرام. خلينا نشوف قد بيصير حقه. طول بقى. وحده اثنين. بين غولي. يلا 37,000. مين؟ والله بدل معي اثنين. معنا عجز. معنا معنا. ما هيك؟ ايه معنا. نحن هلا بعجز. Got a selection of good things on sale, stranger. I'll pay a pretty penny. That's good. المتانة صار بدها. المتانة والقوة. بس صلح الدرع. لك انا رايي هلا بس خلينا. انا برايي ما اعمل شيء. ما تعمل شيء، ما تعمل شيء، ما تعمل شيء. save على نفسه، على نفسه. والله لهلا متوتر، وتروني. صعبين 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 والله ما انا هينين. تعال حط الراس اللي جبته هلا على كلهم. ايه okay. وقف ليك هون، ليك الجربان. 2 من 3. السفير؟ يبدو انه السفير. ايه اوه عندي وحده هون بالغرفة. بس هون في هالدول بيفتحوا هون. ليك الراس. قبل الراس نشوف هون. بركي بتفتح او شيء. يا حبيبي يا رسول الله. لك في جربان هون. شو هذا؟ عدد. شو هاد؟ بس. شو هاد؟ وسط؟ هيك بس؟ okay تمام. معناتها عندي لغز يا ابو الخير. انا عم شوف اذا في شيء بينجاب، شيء بيتاخذ، كله هون ما بقى اعمل X. ليك حلوة الفلاعة. قنبلة أحلى. ليك عشبة حمراء. تعال وين ايه؟ على الطاولة مع ال ايه خلص. ليك الأميرة هي أشلي، بعيد الشر عن قلبها. شوكتين ومعلقتين وكباية وصحن وهيك. Take it however you want. ثلاث شوك. هذا 10، هذا اليوم بس يكبر؟ ايه بس يكبر. خلص بدنا نشوف الطاولة كيف تقسيمتها. هون بدك تقعد انت. واضحة. انا هون. مزبوط. وهي العنزة. اشلي هونيك. هون؟ ايه. اشلي اقعد انت. هو الأميرة. قاعدة. Have a seat. No problem. قصدك؟ الله يستر. هذا مرة فتح الا صاروا على مشكلة. Looks like we figured it out. اجا دوري انا هلا بالمشاكل وانت عقد. شبك عملت مشكلتين انا. ايه هلا شوف ضرني انا. خلص ركب التمثال. ركب التمثال، ركب. واحد. الله واحد. اثنين. اثنين. الله أكبر. فتح البيت. هي شو هذا؟ يا حبيبي انت كل وما عليك من الباقي. هون احلى ليون ما تتحرك ربع هالتحرك معنا. حلوة هيا fight فيها كثير حلو. ايه كيف بدنا نطلع؟ علمي علمك. ايه ما رح تهرب، قررت ما تهرب. يعني تجيب العيد. انتظرني سيفوني. اه انتهى الفصل؟ سيفوني. بدنا نسيف. انا ما بعرف انا وين رايحين. ولا انا. يا الخسيس. يجب انقاذ ليون. هيك auto save. الله وكيلك عم بشرب ونفسي مقطوع. كان لازم نسيف. طيب ما بتركضي؟ اه بتركض طلعت. يلا حجي يا حجي. يا عيني على هالتمثيل. ايوه ايوه. شغلات مخيفة ومقرفة وتمثيل. وحبيبي شو هذا؟ اقراه. يجب يجب ها؟ الوقت المتأخر. يجيب الأسلاف الراقدون على الوقت المختار. إذا كانت بركة السيد هي مبتغاك فتشجع فتشجع وتهاب الظلام. أخوتي سامحوني. طيب رجل auto save، auto save تاني، يعني في قتل منه بالعقل. في خريطة. ايوه لا لا ما في شيء هون، نمشي بحرية. وصلت والله. ايه يلا ايوه كمان هي بدها تقعد تبرم. اها جيب لي الضوء. مجموعة مفاتيح اكيد هذا مشان القبور. سامع حركة ولا بس أنا اللي لا بس هذا البناء. هذا البناء ما هيك؟ والله العظيم بالخيرة. هلا بيقولوا الشباب لا حفظ، والله بالخيرة. هي عم بحلو. حلو. خلينا نتطرق. طلعت مرة بالخريطة وهالتانية، لسه عندي هيك وهيك، ما هيك؟ بس ما كأنك غلطت؟ ما لا ما غلطت. لا. بلا غلطت. وروي. وراك. أنا رأيي بلا هالمخاطرة. هون؟ مستحيل. مستحيل. هون الكنز. هيك كنت هون. بالمفتاح. الله يغضب علي. يا إلهي. راح. ليك انت من طريق وانا من طريق، تعال. يا محمد يا ستار. لا حسيته ما عم يتأثر للحظة؟ ما بعرف كيف فتت، والله فتت خلص وما بعرف. اتكل على الله وما بعرف. هيك هيك ايه؟ فقاس علي، فقاس علي. ولا وين رجع؟ أقول لك لوين رجع؟ ليه؟ بدنا نجيب يا أخي، بدنا نجيب الساعة. من هون أنا جيت. شو يعني؟ شو يعني؟ ما بدي أعرف. قوم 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 الخطة هيدي. يا سلام. تعب حناش تعب، والله العظيم قلبي عم يرج. طيب شو ها؟ وراك. ما هلا فتت لهون؟ أنا رأيي لازم تفتح باب الساعة. يا أخي باب الساعة على راسي، بدك تعرف قد الساعة. قرب نفقس أوقات. شو يعني؟ ما بعرف، بس هيك أنا. ما قرينا note إنه إذا أنت تشجع على الظلام وما هيك؟ ما قريت هال note أنت معي؟ من هون أنا جيت. والله ما بعرف إذا من هون ولا من غير هون. تويرة؟ تويرة؟ هون أنا جيت يا أخي. إيه، ما هون الساعة؟ قرب نفكر بموضوع الظلام. تعال الساعة وراك. قرب. نبلش بالستة. ستة، ستة مساء. معقول أنت؟ لا، المسا ببلش من 9 وأنت طالع. والله نبلش من 6 وعلى الله. لا خليه عني. افتح. فتح ولا الساعة؟ والله العظيم. Auto save. اي save، اي كلام. ياي! سمعت تحسيت اجريهم. يلا. ايه خليك على المنظار. ايه والله، ايه والله معك كل الحق. Didn't I just say I was ودايما دموع. بعد معنا 10 دقايق على نهاية تسجيل المكان ال PlayStation. شو بدنا نعمل هون؟ علمي علمك. اخ كأنه في حبال؟ أنا حسيت إنه في حبال. إيه، تفضل نبلش من الرقم 1. هذا أول واحد فتح. والتماثيل عم تتحرك بلا مزح والله. الله يغضب عليكم، الله يغضب عليكم يا حبيبي. بقى حيمرني. والله ما بعرف شو بدي اقول لك. ياي تركت علي، تركت علي يا لطيف يا لطيف. هنا نسكت قليلا. حبلش مثل ما انت بلشت، ان شاء الله تكون حافظ اللي انت عملته. يعينك الله. That sucks. في واحد مش فوق. ايه والله اللي بيقرب. لسه في واحد شيء؟ لسه وين؟ لسه في واحد. وين؟ وين في؟ قرب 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 فوت. يلا فاصل. يلا يا خطيب. فتح الباب. لا ما عم عم بقول انا ليه ما عم تقرب عيني. ما تمشي الا معك الايد. يلا روح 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 روح. هون في صندوق. وين؟ عرف فوت فوت فوت. هون؟ بدك تفوت. استعمل المفتاح. علمته فاروشي. بسم الله عليك وعلى والله بالخيرة. يلا يلا فيك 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 فيك. يلا روح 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 روح. الله ما اصعبه. شكله الغز. نعم. حط لنشوف هون. لا شيل شيل. روح لهونيك شوف لي هالطاسة الشكلية. هذا عمر. هذا هو. وروح حطها على اليمين. هاي بمكانه. بس. روح. لا ياخذ المفتاح. لا يا حبيبي يا سلام. لا عليك. راوتش. وهذا الاخ انت بتقطعهم صونيك، هذا ملعبه. كونوا فرسانا مطيعين بما كانوا. حبيبي حبيبي ظبط الكادر يا حبيبي. شو هذا خناق يا شو هذا؟ Bye bye. خناق يقصف عمري. Save. عجب؟ ايه الحمد لله والله. روح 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 يا صديق روح. تعال شبك شك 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 40. برافو عليك. انا ضعت. ما هو اللي ضاع. ايوه ماني عارف صح ولا غلط. والله صح ان شاء الله. روح. لا غلط، روح لا روح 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 على وشك دغري، على وشك دغري، على وشك دغري. خلصنا. خلصيني منك. لا كيف روح؟ ليون دغري عرفت انا اكيد خلصناها. اعطيها سامي حطلعك من هون. ارجع يا ليون، ارجع يا حبيبي، ارجع بلا هيدي. يا رج. You make it down? I can catch you. Yeah, لا I انجلقت. think so. بس بالاول اطلع انت. يا كبير يا غولي. Ashley! لما معنا ضروب يا شحات يا شحات ضوى عيناه. ايه هلا هي بتكون نهاية فيديو، بس بالنسبة لنا يعني نهاية فصل. إنجاز. إيه والله. save وكمل معه. save. من هون يا اصدقائي بنكون خلصنا من الفصل التاسع. على نفسه. ايه؟ اي على نفسه. اللي اذا انت اول مرة عم تشوفنا لاول مرة فاهلا وسهلا فيك، بنتمنى انك تشترك بالقناة، تشرفنا بالاشتراك، تفعل جرس التنبيهات حتى يوصلك كل جديد. والمشتركين عندنا بالقناة نتمنى منكم like بالتعليقات، شوفوا اذا عندكم طريقه لكان لتخليص المرحلة بطريقة افضل او اسرع، شو اللي عجبكم بلعبنا، ويعني هالامور هيدي. مشكورين جدا على الدعم اللي عم تقدموا لنا اياه. فعلا يا اصدقائي بنحبكم كثير من القلب. ومن هون لوقت فيديو جديد، مراجعه جديدة، انا محمد من قناة Game Inspector ومعي احمد اخي. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.